السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. عدنا إليكم من جديد وبفيديو جديد. الأصدقاء ديالي جبت لكم التحركات ديال الموهوب ديالنا عادل تعرابط اللي قدم مباراة جيدة اليوم مقارنة مع المباراة الأولى كانت أحسن ودا أحسن لاعب في المباراة. مي الفريق ديالو اليوم كان منتصر بهدفين دون رد، والفريق الخصم رجع في النتيجة وخرجوا متعادلين. عادل تعرابط خرج في الدقيقة 76 اما 77. المهم الاصدقاء ديالي باش ما نطولش عليكم غادي نخليكم ان شاء الله مع التحركات ديال عادل، واعطيونا الاراء ديالكم من خلال التعليقات. شجعونا بلايك، لايك ديالكم مهم بالنسبه ليا. دائما نقول لكم الاصدقاء ديالي شكرا على التفاعل ديالكم، شكرا جزيلا لكم. خليكم مع الفيديو كيف ديما ونتلاقاو في لافان ديالو. اصدقاء ديالي كنتمنى تكونوا استمتعتوا معنا بالتحركات ديال عادل تعرابط. كما شفتوا الفريق عاد بريمونتادا من 2-0 حتى التعادل 2-2. معليش الاصدقاء ديالي، المهم ما بقى لي نقول لكم تهلاو ليا في راسكم بزاف، وكنتمنى ان شاء الله نتشافوا في شي فيديو ما احسن من هذا. وكنتمنى من الاصدقاء ديالي اللي ما داخلش عندي في القناه الاخباريه انوار نيوز غيدخل المنتدى ديال القناه وغيلقاها، ولا يكتب انوار نيوز في اليوتيوب وغادي تطلع له لاشين ديالي على الاقل باش تشجعونا وتدعمونا. الاصدقاء ديالي تهلاو لي في راسكم بزاف، وكنتمنى ان شاء الله نشوفوا في شي فيديو ما احسن من هذا. كيف العاده كان معكم خوكم انوار برو. السلام عليكم.